خير، تحدثنا في السابق عن الأحلام التي من الله وقلنا أن ألوانها تكون واضحة ومشرقة، وسأتحدث اليوم عن معنى الريح في الأحلام. الريح، عند رؤية الريح تأتي من على مياه البحر وتنشفها في الحلم، فهذا معناه أن مشاكلنا العويصة التي لا يمكن حلها سوف تحل قريبا بقدرة الله وليس بقدرتنا. رؤية ريح شرقية أو ريح شرقية حارقة أو شديدة في الحلم بدون وجود مياه أو أي مياه في هذا المكان، معناها أن عقابا سوف يأتي من الله على معاصي هذا الشخص. رؤية ريح غربية في الحلم بدون وجود مياه، معناها أن الله أوقف العقاب ويمد يد الرحمة على حياة هذا الشخص. رؤية ريح في الحلم تجلب معها طيورا، فهي تعني أن الله سوف يدبر أمور حياتنا المادية واحتياجاتنا ويسددها يوما بيوم. رؤية ريح حارقة تأتي على نهر ماء عذب وتنشفه. هنا يعني الفرق بينها وبين أن تأتي على بحر. إذا أتت على نهر ماء عذب بدل بحر، هنا يصبح المعنى عكسي. ليس مع دليل أن هنا دليل أن الخير سوف ينقطع عن الأشرار وسوف ينالون عقابهم. رؤية ريح في الحلم تخرج من مكان كنوز أو مخازن. يعني إذا خرجت من مثلا صندوق من المجوهرات أو من مخزن، ريح في الحلم معناها أن الله سوف يبارك هذا الشخص ماديا ويحل كل مشاكله في لحظة واحدة. رؤية ريح شديدة وعنيفة تهاجم الشخص في الحلم، أو رؤية ريح شديدة بمطر شديد أو برد شديد، أو رؤية ريح شديدة على مياه البحر من دون أن تنشف مياه البحر، فهذا دليل على أن الله غاضب من تصرفات هذا الشخص وعدم طاعته لوصاياه، وأنه لا يعمل الصالحات في حياته. أو قد تكون دليلا آخر على أنه يمر بمشاكل عويصة لا ذنب له بها. رؤية ريح قوية تهب على جبل وتكسر الصخور فيه دليل أن أمرا ما ليس من الله، وعلى الشخص رفضه. إذا كان مثلا شغلا جديدا فليرفضه، أو مشروعا جديدا فليرفضه، أو حتى دراسة في جامعة أخرى فليرفضها. رؤية ريح عكسية شديدة تحرك مركبا شراعيا نحن فيه في الحلم تدل أننا لا نشغل أنفسنا بمحاولة حل مشاكلنا، وأن علينا أن نسلم أمرنا لله ونستسلم من محاولاتنا البشرية في حل هذه المشاكل. إذا الريح العكسية نستسلم إلى الله. رؤية ريح شديدة تهب على منزل شخص في الحلم، يعني مثلا رأيت الريح تهب على منزلي أنا في الحلم ويسقط علي، معناها أنني أو هذا الشخص الذي سقط عليه المنزل في الحلم أنه سوف يموت ويفارقنا. رؤية ريح تأتي من الجنوب في الحلم تعني أنه الوقت المناسب لاصطياد الفرص، مثل توقيع عقود أو شراء منزل أو عمل استثمار ما إلى ذلك. رؤية الريح تهب بخفة ورقة خلف شخص ما وهو يمشي في الحلم، معناها أن الله أرسل ملائكته ليساعده في أمور حياته لأنه اتكل على الله. رؤية مركب شراعي في البحر تحركه الريح بكل اتجاه، معناها أن هذا الشخص شكاك، وعندما يدعو الله فإنه يدعو الله بدون إيمان. رؤية ريح ترتطم بمنزل في الحلم دون أن يسقط المنزل، أو يسقط المنزل ولكن لا يوجد أحد فيه، دليل هنا أن صعوبات ومشاكل يعني يتحدث هنا عن صعوبات ومشاكل الحياة التي تصيب هذا الشخص. رؤية ريح تحرك قشة أو مجموعة من القش في الحلم دليل أن هذا الشخص أن الأشخاص الأشرار أو القاسين الذين يزعجوننا سوف يزولون ويفنون. رؤية ريح ترتطم بشجرة مثمرة وينشف ثمرها دليل أن تعب هذا الشخص سوف يذهب أدراج
الرياح ولن يستفيد شيئا منه، من كل تعبه الذي تعبه في مشروعه أو في دراسته إلى آخره. أن يرى الشخص نفسه في الحلم يأكل ريحا، أو المرأة ترى نفسها تعطي مولود عبارة عن ريح، يدل أن كل تعبهم سيذهب أيضا أدراج الرياح. رؤية ريح تهب حول امرأة في الحلم دليل أنها امرأة متمردة وغير مطيعة وتغير رأيها باستمرار. وشكرا.